متجوزين؟ سكتة دي. أصل يعني مش مصدقة أو رن. يعني مش قلق بس بس ايه؟ تتجوزيني؟ صدقي بالله انت احلى حاجه حصلت في البيت ده. انا كان لازم اتجوزك من اول مره شفتك فيها. لا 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 برضه لازم امشي. بس بقى يا هشام، بص انا بحبك قوي والله العظيم، ويمكن ما حسيتش بالامان غير لما عرفتك. وانت دلوقتي ست البيت ده، واللي مش عاجبه هو اللي يمشي. خلاص يلا بينا بقى نطلع. يلا ما تبصليش كده. يلا ده مالي هشام فين؟ بقيت بره ولا ايه؟ فوق. اصل البت الشغالة بتقول انه جيب الليل متأخر ومع واحدة طلع بيعرف. يا سلام. اه والله. تكلمي جد ولا ايه؟ اطلع اتأكد. ايه ده؟ تعالى عايزك. حصلني. طيب حاضر. يلا. ايه بقى اللي جوه دي؟ مراتي. انت اتجننت؟ اتجننت عشان اتجوزت؟ اتجوز زي ما انت عايز. انما دي اخرها هتمشي معاها شويه، تقضي معاها يومين. انما تتجوزها؟ انت مجنون. انت تخش دلوقتي حالا تقول لها انت طالق وتنسى كل اللي كان قبل كده. انا اسف مش هيحصل. يعني ايه؟ اديني سبب واحد يخليني اعمل كده. عايز تعرف السبب؟ اه عايز اعرف السبب. علشان الهانم اللي جوه دي كانت بتحض واحد قبل منك من غير ولا ورقه. عارف ده معناه ايه؟ معناه ان هي مش قطه ولا مغمضه. لا يا حبيبي، دي كانت بتدور على حد تشيله شيلتها وما لقيتش غير حضرتك. فهمت؟ طلقها. لا هتطلقها غصب عنك. بقول لك مش هيحصل. باي بره. بره. يلا انت وهي اطلعوا بره.